Bonjour, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, je vais enlever tous les filtres هادو et tout. Voilà. J'espère راكم ملاح. اليوم راح نعلم لكم un maquillage زين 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 زين. D'accord. Donc ندير لكم un maquillage اللي راهو très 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 à la mode en ce moment. البنات، العام هذا اللبسه ça sera des fleurs. Les fleurs هي la tendance تاع الصيف هذا، والماكياج هذا اللي راح نديرو لكم خلاص الالوان وهذوك الحوايج كاع تاع باق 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 باق. دركا البنات كاع يديروا هذا ال genre de maquillage، ça sera super tendance. اني شفت قبل ما نهضر حتى رحت شفت les pages تاع الامريكان، عندي des influenceuses اماراتيات et tout نتبعهم، c'est pour ça اللي جبت لكم الهضرة هذه. المهم، اول حاجة ديريها، ديري le sérum تاعك. انا comme d'habitude نستعمل هذا le sérum تاع Guerlain à base de miel d'abeille royale. Voilà، اول حاجة نديرها هي اني نحط le sérum partout في وجهي. ما نقراش les messages. Voilà، على بالي تحبوا الماكياج تاعي. Voilà، شبعوا خاصة la zone هذه، surtout النساء الكبارات اللي كيما انا. دوك نوري لك يا سيدتي كيف تتحولين من ديناصور الى بني ادم. شعري راه مشمخ، كنت ندوش ودوك نروح عند la coiffeuse. Moi, j'ai le sérum Lancôme. أنا j'aime bien celui de Guerlain parce que فيه le miel. Après كل واحد وإمكانياته، هذا يسوى 200 euros. C'est pas donné. Voilà. الحاجة الثانية اللي ديريها، على ما خرجش كاع الماكياج. Voilà، نزيد نرطب انايا عينيا ب Clarins، غير عينيا برك، le contour de mes yeux. ها نحب bien نشبع هاد la zone parce que تنشف لي بزاف انايا. ومن بعد، pourquoi j'ai pas tout préparé؟ C'est un truc de malade. Après ندير tac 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 ma base lissante تاع Sephora parce que je trouve que ça sert à rien d'en acheter une chère, elles sont toutes les mêmes. Voilà, après on passe aux choses sérieuses. Bon, نحط المراية قدامي باش نشوف روحي. Avec le téléphone, ça le fait pas. Ça le fait pas du tout. Je suis plus belle en vrai que sur la caméra, c'est un truc de malade. Bon, et ça commence. اول حاجة ندير هو l'anti-cernes تاعي، انا نستعمل تاع Too Faced. ما تقولوليش شحال من numéro parce que كل بشره و numéro تاعها. انا هذه هي الطريقة اللي نستعمل بها l'anti-cernes تاعي. عندي خانه هنايا ما نحبش نخبيها، لا معليش، هاي اليوم ندير une exception pour vous. هذا l'anti-cernes تخليه ينشف غير شوية، واحد un tout petit peu، من بعد باش تخدميه. كي تخدميه كي ينشف شوية c'est mieux، فهمتو؟ Voilà. وعسو تشوفوا هذا الماكياج اللي راح يكون tendance الصيف هذا. خلاص les couleurs nude تاع les femmes. Bon, كاينين اللي يبقاو يديروا nude bien sûr, mais ce qui sera vraiment à la mode عام سنة, ça sera ça. انا الحاجة اللي نحب نديرها هي اني نستعمل بعد l'anti-cernes هذا تاع Flormar، حاجة رخيصه، ارخص ماكياج عندي هو هذا ال palette. Voilà, وندير هذيك la couleur rosée تحت mes cernes. بالك راكو تشوفوا باش نخبي bien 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 mes cernes, parce que انا عندي بزاف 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 les cernes. Voilà, نزيد لها شوية تاع ال marron باش يجي l'effet orangé، اللي ما عندهاش l'orange كي حالتي. ومن بعد نبدا نستعمل في ال fond de teint تاعي. Les fonds de teint موالفه نستعمل هذا تاع Charlotte Tilbury, ولا je préfère ولا عندي هذا تاع Huda Beauty, ولا عندي هذا تاع by Chanel، عندي هذا تاع NARS، ونهم الاخرين. C'est pas normal, اين اختفيتم؟ Ah oui, je sais, راهم هنايا. راني دايرة كاع الماكياج dans mon sac هذا تاع شانيل، نسيت. Voilà, tout est là. Bon, نجبدهم من هنايا. سمحوا لي البنات، راني خارجه شوية عن الموضوع، عندي بزاف حوايج درتهم هنا. Voilà, وعندي هذا ثاني تاع ديور، هذا هو اللي كنت نقلب عليه. Bon, انا اليوم واش راح نستعمل هذا شانيل تاع by، زوج رشات، تاك تاك تاك. Le meilleur fond de teint au monde البنات، le meilleur fond de teint au monde ever, c'est Chanel تاع by. دوك يقولوا لكم هذا by تاع الرجال، ولا كي تحطيه في وجهك ما غاديش ينوض لك الشعر. عنده la meilleure couvrance au monde ever. يدير لك واحد le teint naturel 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 و flouté هكا، ما على باليش كيفاش نقولها لكم. Tous les cas, c'est le meilleur pour moi, c'est le meilleur. دوك نروح l'Angleterre، نروح لندن le mois de juin ان شاء الله، الا حلوا لنا الطرق نروح نزيد نشري منه 3 ولا 4 ونخبيهم stock هنا في فرنسا. عييت نحوس عليه ما لقيتوش، جبتو معايا من لندن. Hop là. Voilà, نزيد شوية من ال fond de teint تاع Huda Beauty، قرصة برك باش ال teint تاعي يجيني parfait. انا اكدولي على les cernes، فهمتو؟ C'est pour ça اللي ندير كيما هكذا. يعني le teint اصعب حاجة تخدميها هي le teint تاعك. Je trouve que c'est le truc le plus difficile à travailler. دوكا نكمل غير mon fond de teint، نقرا شوية les messages ونكمل. Avec ce téléphone-là, on voit pas bien mon teint, c'est dommage. ماهوش كيما الايفون يا ناس. انا نقول لكم la vérité، دركا راني بالايفون. ها شوفوا بعينيكم بليك راني نصور بالايفون. Mais le iPhone, c'est de la merde. نقولها لكم à l'avance، ما كان له كاع تحوسوا تشريوه ولا. Le meilleur téléphone au monde ever, c'est Huawei. طيرها لهم كاع، على بها بقات لهم غصة في قلوبهم. ايفون وكاع حاربوه حتى طيروه. Le meilleur téléphone au monde, c'est Huawei. Voilà. المهم من بعد انا كل وحده وكيفاش انا ندير directement la poudre تاعي. انا ندير la poudre تاع Fenty Beauty. شعري راه حالته. Voilà, ومن بعد tu prends ton crayon. نرسم حواجبي vite fait bien fait. انا حواجبي ils sont déjà faits. انا عندي واحد l'astuce نديرها parce que راني دايرة tatouage في حواجبي، دايرة ميكرو مقلاوي هذاك ما عرفتش اسمه. Voilà, tu fais ça، نحي منها l'excès هذاك تاع ال fond de teint من حواجبي. Voilà، وترسميهم في عقلك. جيعانة. شوفوا انا كيفاش ندير القدام ومن بعد نوري لكم واحد l'astuce انا نديرها وتجي شابه بلا ما تكسري راسك بلا ما والو. Voilà، انا نعمر partout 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 partout، نعمر bien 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 le devant. Voilà، شوفوا هنا نقصحو bien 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 bien. ومن بعد نشد un autre coton-tige. اليوم راني دايرة عهده مع les cotons-tiges et je floute هذاك le devant باش يجي clair منا ويجي foncé من اللور. هذيك هي الطريقة الصحيحة، لازم حواجبك يجيو clair من ال devant. ومن بعد نجي avec mon crayon parce que شوفوا شحال رقيق نرسم شعرات. Voilà. Et le teint تاعي il est juste parfait. دركا نخدم لكم le contouring تاع وجهي. Bon، وراكي la palette تاع le contouring. Le contouring عندي واحد ال truc Chanel، ها هو. Voilà، نستعمل انا Chanel pour faire mon contouring. نستعمل Chanel et je cherche le pinceau. انا ما على باليش على ما هيتش كلش à l'avance. Là je suis en train de me poser des questions. Voilà، عندي le pinceau هذا نخدم به le contouring نتاعي. انا contouring نتاعي نديرو soft، نسمر شوية الحالة هنايا. Voilà، avec la caméra هذه ما يبان والو، je sais pas pourquoi mais ما يبان والو. Je creuse هاد البلاصة. دوكا هنا نوريكم واحد العفسة ديروها. Voilà، ونزيد نعاود لها بال Guerlain parce que le Guerlain il est un tout petit peu plus foncé. Terracotta تاع Guerlain نرسم به la mâchoire تاعي. Voilà. Comme ça, c'est pas... Mais avec cette caméra de merde, on voit tellement mal que c'est pas possible, en fait. اليوم راح ندير un petit fard à joues rosé. نديرو rosé ولا orangé rosé. Voilà. نحكم هذا عندي le fard à joues ثاني تاع واسمو تاع oh là là تاع Fenty Beauty تاع la marque تاع ريانا، نستعمل منه. واش ندير دوكا الحباب والحبابات؟ Je cherche un crayon. راح نستعمل درك هذا le rouge à lèvres هذا تاع Sephora وواحد اخر. انا نحب ندير deux rouges à lèvres en même temps. Voilà، ونستعمل تاع هاجر. هذه الماركة موجودة غير في الجزائر واسمها هاجر Tattoo Lips. OK voilà. جاد حبيبتي واش راكي؟ راكي هنايا. Voilà, mais par contre, je cherche un trace à lèvres. عندي trace à lèvres تاعي تاع ديور ما على باليش كاع وين راه. C'est pas grave، رايحة نستعمل هذا. J'aime pas. Même avec un trace à lèvres marron، هذا trace à lèvres marron تاع الاخر تاع Atelier Paris. Tu prends هذا، نبدا non نبدا بالتاتو تاع هاجر Lashes qui est très très rouge. Ce qui est très à la mode, البنات عام سنة, c'est les ongles rouges et le rouge à lèvres rouge pétant. Voilà. أنا نحب نزيد فوقو هذا باش يجيني واحد la couleur روعة. البنات شكون اللي تخلط الماكياج؟ شكون اللي تحب ت mélanger les rouges à lèvres في زوج؟ اللي كي حالتي ترفد يديها ومن بعد تشدي ديري un trait d'eye-liner، le meilleur eye-liner au monde اللي عمركم ما تلقاو. درت كاع les marques تاع الدنيا كامل. Le meilleur eye-liner c'est celui de Sephora. ما لقيتش له مثيل. يكذب عليك اللي يقول لك هذا non، Sephora هو المخير. ديري واحد خفيف بركة، ماشي واحد يوصل لولاد عدة. من بعد tu remplis. الحكومة جاد راكم هنا. Voilà، ومن بعد تجي لهنا وديري هاك، c'est tout. كاين ما يقولوا ما نعرفوش نديرو الايلاينر، ساهل ماهل، شغل رسمي مثلث هنايا ومن بعد مشي مع عينك. Voilà، نمشي حتى le bout تاع عيني. Après ندير le ricil تاعي تاع MAC، mais بصح انا ما نكثرش ال ricil parce que toujours نحط les faux cils. Voilà، hop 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 hop. من بعد انا واش ندير البنات؟ انا عندي les faux cils هذو نشريهم في AliExpress parce que خير نتاع Huda Beauty، خير منهم كاع، ويسواو غير 2 euros ال paquet تاع 5. ولا نلبس هذوك تاع جاد وهبي تاني. انا ما نقدرش نروح نشري انايا الرموش ب 40 اورو ولا ب 20 اورو ولا mais ça va pas الهبال. J'ai mis où les ciseaux؟ Voilà، نقطعهم على حساب عيني. انا دركا تعودت، ça veut dire j'ai pas besoin نقيس على عيني parce que والفت. Voilà، كيما هكا. Bon، je prépare déjà un œil، من بعد ساهل. Elle est où la colle؟ Putain, pourquoi j'ai rien préparé moi à l'avance؟ Si. Voilà، نحكم les faux cils تاوعي نديرهم de la colle، حاجة خفيفه. كاين اللي يديروا له قنطار، يجي غير خيط رقيق، هذا ما كان، ما لازمش تكثري حتى نيا، فهمتوا؟ Voilà، comme ça، حاجة خفيفه، تخليه ينشف واحد دقيقه. هذيك اللصقه خليها تنشف، ما تحطيهاش directement هكاك على عينك، مستحيل يلصق لك الرمش. خليها حتى يضربها شوية هواء ومن بعد ديريها. وانا يا خي نقعد ساعة باش نركب رمش واحد برك. Voilà، زدت هنا الزاوج le moment اللي ينشف الاول. Voilà، غير زوطه. OK، نحطها هنايا en attendant تنشف. Je reprends le cil هذا. ما تردوش عليها، ما تردوش عليهم، نتاو بالماكياج، هذوك غير les mineurs، c'est des petits branleurs. Et voilà، بعد تلصقي ton faux cil. عيني مازال ما كملتش منها parce que غادي نخدمها. La colle مليحة، علاش؟ Parce que elle est blanche ومن بعد تولي transparente. ونزيد نعاود لها un trait d'eye-liner والسلام. Pardon. انا البنات اللي يعرفوني depuis des années، على بالهم بليك انا ما نقدرش نعيش sans faux cils، c'est pas possible، je veux pas، je peux pas، je n'y arrive pas. Voilà، هاد البلاصة نشفت، ندير un trait d'eye-liner. ها لقد اختفى هذاك، غادي نخليها تزيد تنشف شوية. Maintenant je prends mon ricil. كاينين اللي ما يحبوش يديروا لهم ricil، انا j'aime bien. Voilà، نبدا نخدم العين هذه. الحاجة الاولى اللي ندير انا les ricils اللي نستعملهم هذا تاع Sephora، عندي ما عندي les ricils، mais احسن واحد هو هذا تاع MAC. وكاين واحد ال ricil يتباع، وقيلا يتباع في الجزائر ولا في تونس ولا je sais pas، donc نعطيكم la marque تاعو، شوفوا الا كاين في الجزائر ولا لا. لا، c'est le meilleur au monde، يسوا 2 اورو. Catrice Cosmetics Glam & Doll، هذا خير من Guerlain، خير منهم الكل. Bon، هذا نخدم به غير الرموش تاوعي تاع التحت. ما فيهش ال ricil خلاص. لي شكون اللي دير كيما هاك ولا غير انا؟ نردك لداخل البلاستيك. راني حاسه شوية il est fade ce maquillage، je sais pas. En tous les cas شفت les Américaines الكل ولاو يماكيو هكذا، alors قلت نجيب لكم l'astuce. Des faux cils، un trait d'eye-liner، un rouge à lèvres rouge. اللي عندها، اللي ماشي موالفه دير ال fond de teint وال teint تاعها شباب et tout، دير كيما هكذا. انا بكل صراحة ما عجبنيش بزاف، alors راح نديرو بالطريقة تاعي انا. اللي عندها ملامح كيما انا، الملامح العربيه، عندي ملامح شوية خشان، دير هذه الطريقه، على بالي راح تعجبك 100%. نشد un fard à paupières، عندي هذه la table تاع Naked، tablette، قلت لها la table، tablette، je sais pas، tablette de maquillage. Voilà، ندير la couleur He Devil باش نجيب شوية de l'éclat à ce putain de maquillage، غير حاجة خفيف خفيف برك. Voilà، là je commence à aimer. هكا دورية غير من الفوق. Palette ولا طابلات ولا تنك مخي، والله قلت لها tablette، n'importe quoi. Ça y est قوت انايا، عندي la paupière تاعي طايحة. Ma chérie، c'est normal، كي توصل المراة لواحد l'âge la paupière تاعها هذه تطيح. انا على ما طاحتليش parce que درت opération نحيتها. Voilà، هذه هي. تروحي للطبيب التجميلي يحلك هنا، ما تبقى لا cicatrice لا والو، كي تشوفي في cicatrice. À partir de 35 ans تبدا تهود لك. Voilà، هاد الحاجة واحد ما يهرب منها. Alors الى عندك الامكانيات طبعا ديريها. Voilà. انا j'aime beaucoup شعري شحال نكره كي يكون مشمخ هكا. J'aime beaucoup ce maquillage. وشنو كاين واحد اللمسات هكاك، واحد اللقطات تاع الهججل لازم نديرهم. Bon نحب هذه تاع نشد تاع le contouring، نحب ندير هذه العفسة. شوفوا شتو خطه هنا، et après تاسطومبيه ال maximum. يجيني فيك direct، تجي فيه شغل عفسه هكا يبان طالع. وهذه البلاصة هذه كاع foncé. ديري بطريقة لازمش يبان. وهنايا ديري هنا هاك باش يبان شاربك مقلوب. انا تاعي مقلوبين يعني j'ai pas besoin، c'est juste pour vous montrer. وكسلي le nez تاعك. Voilà دركا واش ندير؟ ندير شوية تاع ال highlighter. عندي ال highlighter، عندي هاد la marque تاع Mariah Carey كي دارت collaboration مع MAC، ولا عندي هذا ثاني تاع Fenty Beauty يهبل يهبل يهبل. هذا انا نحب ندير ال highlighter غير هنا. نزيد un coup de rouge à lèvres. لازم نروح نعاود شواربي، راح لي كاع ال filler. Voilà البنات، voilà le résultat final تاع هذا الميك اب. يجي خطير simple ومنعش جدا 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 جدا. Avec cette caméra là, on voit pas ma tête, on dirait qu'il y a un truc bizarre. درك ندير لكم avec mon téléphone هواوي اللي نموت عليه. درك تشوفوني في la story. Je vous aime beaucoup beaucoup beaucoup. Prenez soin de vous. ايه الى عجبكم الماكياج ضغطوا على like في la vidéo اللي راح تتحط في اليوتيوب. ديروا لي les likes، لازم نوصل au moins 10,000 likes. Je vous aime beaucoup. فضلا وليس امرا طبعا. و abonnez وما تنساوش.